رمانة اش هادشي خيتي؟ شفت سيدي تحت الليل تعطل ومالي انا بحالي بحالكم. لا لا القضيه فيها شي خلا قالها ما تقولوش ليا اودي غير سكتو انا على ما بان ليا اللي فراس الجمل فراس جماله. ادوي بشويه اللي سمعوكم بالحق وراسمعوا كلشي. على مالنا اش قلنا؟ لا ما درنا والو. شكون اللي قال لينا غادي تصطاد راسها وتقدر تهرب وتعلمها لنا؟ تخافيها غير تخرج من هنا وتنسانا وما شفتيهاش الا حصلت وقرات بينا. سكتونا ما حنا على فالكم. شفتهم زايرات كيتخابروا ما عرفتوش علاش كيتشاوروا. ايه انت يا هذوك عما خلاتها مولاتها القرعان تحزمات بالسلاوية وباغيات ينقطعوا الواد. غير خليهم يجريو طوالهم شحال قد جريهم. انا على ما بان ليا هادي كرميمينة غادية تحت في القاع وديرهم مثل مزن. عندك الحق تعالى بين عليا غادية تشد في البرواق شدت لها في الظلمة راها قدادهم الوية على العواد. شفتك سيرة كتحكي وقولي هل راسك انتينيت؟ ايو الله يخرجها الضحك بخير. لا واه والحق تقال تحنا نسينا ريوسنا كن روحهم سمحونا. شميت ريحت سيدي شحت النيل. ايوا جمعي النوضة صفى البنات طمروا هسيدي ساحة الليل وصل. ايوا على سلامتنا حتى نيسنا وقلنا بالدريو وتقطعت لامتنا سكتينا. سيدي ساحة الليل مسا الخير. تمسي على قصاص الخير وتصبح على خدود التفاح واللي ناوي يخطر ما يلقى خير ما يطلع عليه في حكامك صباح. وإلا كان سبب سقامك هو سهر الليل حنا وناستك غير نعس يا سيدي على جنب الأمان وارتاح. برك عليا من هاد الهضره خويا ما خبرتيهمش بالله ما كيعجبنيش كثره الغاو وقله الفايده. عارفين عارفين اللي كاين سيدي صحه الليل انت حدودي وكلامك قليل وليني اللي مع برك وقاسك ماشي غير بالمعينه يعرف قياسك. ايوا ايوا عندكم تما اش وصلكم لهاد الملاعه كامله لا حساب ليكم غادي نقبلوا منكم تشركوا لينا العرار من بعد تصرات الباسله. والله هنا بغيت غير نفهم مالنا حنا على هاد الهضره الزايده وكثره الفهمات. الى سمح لينا سيدي ساعه الليل نبداو حكايتنا هاد الليله. غادي نحكيو لك هاد الليله سيدي واحد الحكايه خفيفه وظريفه وفيها سر وحكمه ومعنى. سبحان المقسم الارزاق العظيم الجليل اللي كل خلق دار رزقه حيله وسيله. عمي عباد الصياد عياد اسمح لي نعم سيدي. عمي عياد الصياد واحد من هاد العباد كان عايش وقانع بالقسميه وباللي جاد به الواحد الوهاب. واحد النهار جمع ولادو وباح لهم بسر خباه شلا سنين وعوام. ما نكذبش عليكم وليداتي انا والنهار حليت عيني وعقلت في الدنيا لقيت والدي مقابلين الشبكه والواد ودرت بكلام القدام حرفت بوك لا يغلبوك وتبعتهم فحرفتهم صياد ورزق الكريم وبقات هذيك هي الحرفه والرزيق اللي ما يحفى واخا ما تغنينا بعد على دوير الزمان تتزينا. عولتنا معلقة بعيون الطراح وخيوط الشبكة هاوليني المونة مضمونة وعمر ولاد الصياد ما يباتوا بلا عشا. واحد النهار كنت انا والمحومة منكم
الله يرحم القبر وما خلى. ضلين كنرمي الطراح في جنب الواد وما جاب الله حتى حوتة، وانتوما في الخيمة كتبكي وتلقطوا بالجوع. يالله كنجمعوا في الطراح باش نطلعوا قفتنا خاوية. حشوية كيبان لينا واحد فكيرين مش قلب على ظهره كيلوح فيه الماء، وكلنا ميمكنش ميمكنش الفكرون يعوم على ظهره وراسه كيتحرك، يعني حي ماشي ميت. مديت ليه الكسبة وحوزته لبرا، هاهم اللي جبدناه. اش غادي نقول لكم وليداتي، الله ياخذ الحق في اللي ما يراعي الخلق. لقيناه مخيطين له الفم ومكتفينه من رجليه. شكون هما؟ المشاهدين هديان الله اللي قاطعين يديهم من يد الرحمن. واش درتو نتوما؟ حفقيناه في سبيل الله وطلقناه في الواد يعيش اللي كتب له الله. عبرتو ومزيه درتو، وحنا راجعين للدار امكم هز السله فوق راسها. اش باقا؟ واعياد مالك ياك لاباس؟ زيد نزل عليا خويا هاد السله راه ثقيله عليا. كضحكي عليا رابحه. قلت لك زيد نزل عليا السله من فوق راسي راه مثقله عليا. ويلي يا مراتي، ياك السله خاويه اش بغيت تقلها؟ ما عرفت سيدي، انا راه راسي نمل عليا وتحت شركابيه. واش بصح اللي كتهضري؟ وزيدي مالك وقفتي؟ شوفه قلت لك زيد نزل عليا السله ولا غنسيبها ونطيح فوقها. بسم الله الرحمن الرحيم. رابحة اش هادشي؟ ما عرفت اخويا. شوف انت وانا مالي، كانت السلة فوق راسي. ويلي خرج عن العقل هذا. وعلاش ما تقولش رزيق وجابوا الله هذا؟ واش انتي باغية تخرجي لي عقلي؟ كان شي حاجة كطيح من السماء؟ يا ويلي يا لهبيلة تقول هاد الهضرة، والرحمة والأرزاق كلها كتنزل من السماء. عندك الحق عندك الحق، ولكن راه القضيه اللي وقعت لينا ما يتقبلهاش العقل. يا ويلي انا مرام تبت عليك ترك راجل زعما. شوف عياد نسكتوا على ما فينا، راه الا كان شي واحد فينا داير شي حسنه راه هي اللي لقاتنا في هاد الشده. ايوا الا كانت الحسنه وقيل انا ومالك ما تقول انا. كملنا طريقنا ومشينا وسكتنا على ما فينا، طيبنا عشانا، كلينا اللي قسم الله وما باقي صدقناه، شبعنا احنا والجيران وشاط الخير في الخيمة وغير عسعس الليل وطناس. هاون عزتو انتوما، انا والمرحومة ما جانا نحاس، دخلنا الشك والوسواس، قعدنا نبدلو في اللغة وهدرزناش للهضرة طايبة وخضرة وما خلينا ما قلنا وش الله ما نوينا. عرفت اش يجيك مليحة عياد؟ نود يلا نحطو عضيماتنا وبارك عليك من التخمام. وقيل عندك الحق. يلا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مالكم خايفين؟ لما دار علاش يخاف؟ علاش يخاف؟ ولا استغربتوا لحالتي وما عجبتكمش خليقتي؟ احنا معاك بالله وبالشرع، وراه اللي جا في صيفه من غير صيفته كيموت شرع. سكتينا رابحه، اش من موت الله يحضر السلامه؟ شكون الغاي قتلو انت؟ مالك انت ماشي راجل زحمه. واش بغيتي تخلي ولادي يتامى؟ عندكم الحق تخافوا مني وتستغربوا لحالتي وما تعجبكمش خليقتي. الله يا ودي حاشا حاشا ولله باش ما تعجبنا خليقتك. لا ولي تعجبي التبلة يا كامراتي، عاونيني عاونيني وقولي شي كلمه زوينه حتى انت. لا لا سيدي الحق ولله والكاذب يتنعل. تمناك المخيره في البنات وما تكون في سعد كل حبيبه، ما شفتك لا محمله شاده في حبل. سكتينا
ديما انت ملي تتبغي تكحليها كتعوريها. ومالك شتيني مولفه بالكحل؟ ياك نهار تجوجتي بيا عمرك ما جيتي ليا تمعر تاع السواك. خلينا دابا نعطيو الصواب ونسلو الشوكه، وملي ندخلو نسدو علينا الباب عاد خرج عينيك موكا. من الليله حسبوا رزقكم الله عطيكم اللي يغنيكم ويتزيكم نتوما وسلالتكم وتريقتكم. بالحق الا تصرفتوا بحكمه واتويتوا على كلمه وطلبتوا اللي تمنيتوا اللي بغينا. ولكن واش عرفتوا شكون انا؟ عندك حق، خصنا بعدا نعرفوا شكون انت. بلا شك عرفتوا شكون، ولكن خصكم تعرفوا واش يكون. هو ماشي جن ولا عفريت وصافي. كان هذاك الفكرين ملك ديال سلاطين الجن. ولاني شمتت واحد السحارة مشرارة هي اللي دارت لي هذيك الحالة بعد ما تستحكمت فيه بالحيلة، حيت ما بغاش يطوعها مسكين وشدت الشمل واحد العائلة كبيرة وحجرتها ثقيلة. حارت معاه الحق رشا سنين وسنين، هم اللي فكيناه وطلقنا صراحه. بغى يجازينا على داكشي اللي درناه معاه. ما نكتبش عليكم وليداتي، راه هادشي اللي كنعاود لكم انا وامكم الله يرحمها كتمناه في صدورنا وما عمرنا حكيناه. فرمشة العين لقينا روسنا في ضيافة مول السلطة والجاه، عرفنا على أهله وناسه عيالاته وولاده وبناته خديمه وعبيده وملكاته. تارينا وشفنا ديك الليلة اللي ما عمرنا شفناه، ومن اللي رجعنا للدار قبل ما يهلل الهلال عاود سولنا وقال انا وصل وقتي باش خاصني نمشي، وانتم مازال ما طلبتوا داكشي اللي بغيتو وتمنيتو. واش غنقول لك يا ولد الناس؟ رابحه زكي كلامك مراتي، راك عرفتي شكون واش يكون، وبحال والو ما يرضاش تقولي ليه ولد الناس. يا ويلي اش غنقول ليه، ولد جنون. ما تقولي والو انت غسكتي. راني كنتسنى واش اتفقتوا ولا مازال، ونعلمكم من لهنا راه كيف يدوي الهلال نغبر وما يبان لي اثر. داكشي اللي تمنينا رخصنا ليه يوم وليله. عندكم الحق طلبوا امنيه وحده بلا زياده وبلا نقصان. صافي لقيتها، ودابا نقولها لك قبل ما يهلل الهلال ويفوت الحال. عياد قولها لي بعد انا الاولى، ولا باغي ديها بلا شوارة الغدار؟ انا راه ما قابلاش تجيب عليا الضره. مالك مراتي نيتك ناقصه؟ حق كلهم كيقولوا العيلة الضلع عوجه. ياك بعدا، وعلاش باغي مرة اخرى؟ شكون قالها لكم؟ منين جبتي هاد الهضره؟ دابا تلقونا راه الشمس على القرص. عندي لك اسيدي طليبه وحده، وعلى ما يبان ليا احسن امنيه في الدنيا، وهي عندي ثلاثه الوليدات الله يصلح لك ما ترجع، بغيتهم نهار يكبروا ويديروا عقولهم سواء متنا حنا ولا بقينا في الحياه. تحدد معاهم الميعاد باش يحضروا في مقامك نهار العطفه في حكامك، وكل واحد منهم تحقق ليها جبغه. وشحال كانت فرحتهم كبيره هذيك الليله، وليني ادخلهم الوسواس وملكتهم الحيره. تخالف ريهم وكثر لغطهم ولغاهم، تعزلوا باش يتفاهموا ويخمموا، وبداو كيحلموا ويفكوا وما تفارقوا حتى اتفقوا على ري وتوالموا. كل واحد فيهم يدمر في خاطره على الحاجه اللي تسلكوا. ولاني خاصهم يسولوا الصياد على داك الميعاد فين ووقتاش وكيفاش. داكشي اللي داروا ملي صباح الصباح وفتح الفتاح ناضوا يشاوروا باهم اللي وصاهم على ريهم اللي بيتو. القوم ولا من الداء امنتو. الراجل ملي حس بساعته وصلات وتحدى جالو عاد بسر وباح وصوصيته
وحي التقليد على رقبته. أعطاو نهارو والنعي تفرقات لامته، تليموا الولاد بثلاثة وسرهم بيناتهم، واتفقوا كل واحد فيهم يجمع رحاله. وعلى ميعاد الرحيل تبتوا، بدلوا العتبات وخلفوا خلفات، تحركوا يترزقوا، والخير يباني باني لو وصلت وقته. بعد الزاد ديالنا قدامكم قليل، ما فيه ما يتقسم، وقدامنا الدوام وطول الايام. واش بان لكم؟ ما ناكلو حتى نجوعو، غير نعميو جوعنا بلا ما نشبعو. ما عندي ما نسالكم، جوعنا في كروشنا وعنايتنا في روسنا، نمشيو مقصدين لغرضنا وسرنا يبقى هنا. ودابا ما غاديش نخاف عليكم، انا اكون هاني من جهتي، خافوا غير على الصغير فينا. وانا حزموني ورزموني وعولوا عليا، وهي لكل واحد فيكم تفرز معايا وقال لي الامنيه اللي غيطلب باش نعرفكم واش غتزطوا ريوسكم ولا لا. ايوا حتى تقول لنا امنيتك انت اللي كبر منا بعدا. شوف، كل يضمر غرضه في قلبه ويستروا على الاخر، الا بغى حاجته تقضالو. وطلبوا من الله غير نتلاقاو مع دخينا اللي واحد مرحوم، ماشي غير نبقاو دايعين كنقلبوا. انا اللي محيرني هو هذا الرحيل ديالنا، سايحين ما مقصدين، ما عارفين هاد قبيله الجنون فين كاينه. احنا اللي مزروبين، سمعنا عندنا كنتقاشفوا ونتلاجوا، كون غير تسنينا المرحوم حتى ينعت لينا. دابا صافي، الشمس قربت تغرب، يلا ندخلوا لهاد القبه نتسرحوا فيها وندوزوا الليله، ويصبح الصباح ويفتح فتح. واللي قال هاد الكلمة بصح نيت عنده الصح، ومصبح الصباح حتى فتح الفتاح، وكل واحد صبح كيعود في منامته لخوته. وسبحان الله العظيم، الخوت بثلاثة شافوا نفس المنامة. خير وسلام، قولوا خير وسلام. خير وسلام، كيقولوا الحلم علم والله علم. ايوا مدى بهم لو كان مشاو عند الحكيم ينسرها ليهم. دابا خليونا نسمعوا المنامة اللي شافوها، لربما نقدروا نفكوها غير حنا بيناتنا. الحلمة واضحة باينة، كل واحد فيهم شاف في منامو داكشي اللي خاطرو دمراتو. حكمة تما ومعنى، وكل واحد يفهمها على قد عقله وفهمته. الاول فيهم البكر، يعني خوهم الكبير، حلم براسو تاجر كبير وعايش في الخير الكتير، وهاز فوق راسو واحد المخفية عامرة بالتريد، والطيور منها يخطفو والناس كيشوفو. من اللي قرب ليهم مدو يديهم ينطفو، حتى خوات القصرية طاروا من حداه، قلب على الصديق ما لقاه بحال خلات الدنيا. والتاني المتوسط في الخوت، كيحلم براسو دايرين به قمر بالعالمين صفوف صفوف ومدي ليه الكفوف، وهو قبط الميزان. مرة مرة كيغشوي بدل في الصروف، وهو كيترعد بالخوف، واخا ما معاه حتى واحد اللي يشهد عليه ويشوف. اما الصغير في الخوت ما خطاتو فهمه، شويطر وزاعم، كيشوف راسو تحت واحد الكرمه جالس وتضل عليه، والمدايس كيهرهر قدامه، وغير يمد يديه لباكور الكرمه
ويجني واحد غزلت الغزلان كتغسل ليه في قدامه. ولين الخوت بثلاثه شافوا رصهم قطعوا الواد ومشاو لعند العيون اللي منها الما صباب. دابا اش ظهر لكم؟ دابا كل واحد منا شاف في المنامه الطريق مسرحه قدامه. المنامه باينه، خاصنا نقلبوا غير على العتبه اللي ما فين كاينه. انا الا كان عقلي ينفعني نمشيو مع جنب الواد، هو اللي غادي يرشدنا حتى نوصلوا لمقاصدنا. ايه عنده الحق، نتبعوا الواد فين غادي. لا قلبوا على الواد منين جاي، المنابه ديال الماء هي اللي ترشدنا. واقيلا الصغير فينا شاطر علينا. وعلاش اللي ما نتفرقوش؟ كل هاي دير بريو ونديروا الميعاد فين نتلاقاو، والمعتاد متى نتلاقاو، ونلقى راس الخيط يخبر به الاخرين. لا لا عزه ما يجمعنا، راه واحد نتفقوا عليه من هنا. وكيف قال المثال، مية ومية تخميمه ولا ضربه بمقص. توالموا الخوت على ري واحد وشدوا الطريق، واتفقوا سرهم ما يطلع به حتى واحد وما يتزاد عليهم رفيق. المنامه وضحت لهم المقاصد وهما داروا ما يليق، واحد يفقد واحد، وتواعدوا وتعهدوا باش تا واحد فيهم ما يدوز لاخر في الشده والضيق. ساروا على جنب الواد وحده وحده عليهم، تبعوا الما يقلبوا عليه منين هو واد، يتسناو يلقاو العلامات اللي قال لهم المرحوم. في الوصيه باهم عياد الصياد وصاهم يتصرفوا بحكمه عند كل علامه. عطاهم ثلاثه ديال العلامات، الاولى كبه من الشيب، والثانيه كبه من الصوف، والثالثه في العلامات ما تظهر غير بكلمه السر. وشنا هي كلمه السر؟ يا كباهم مات وخلاهم ما عارفين حتى النعت فين. قبل ما يبوح لهم بالسر رباهم على كلمه سريه كانت بيناتهم يتمازحوا بها صباح وعشيه، بلا ما يعرفوها لاش تصلح ولا شنا هي. على السلامه، فين الماء؟ تعطلتي. على السلامه. لقيت واحد الراجل كبه من الشيب كيلوح الطراح وكيزودو عامر، وداك الخير اللي زودو كيعاود يردو للواد، ما عرفتوش علاش كيقلب، وباين عليه صياد. هذه علامه، هذه علامه من العلامات اللي ما فسرهمش لينا مرحوم. خصنا نسكتو على ما فينا ونقصدوه يفهمنا ويورينا. وليني كي غنديرو حتى نسولوه، وحنا اتفقنا باش سرنا يبقى مكتوم بيناتنا. خليوني انا نتكلم معاه غير كونوا هانين. مشيت لعندو وتبعتو حتى لعشتو وسولتو، وعلى ما كيبان ليا ما غيفهم كلامنا وحنا ما غادي نفهمو الغا. هي بعدا درتيها بلا شوارنا وتكلمتي معاه. واش قلتي ليه؟ علاش سولتيه؟ على منا بعلمه. يلا ورينا السيد فين كاين. يلا عليكم السلام. جلسوا جلسوا. لا تكونوا دوما في الواد، لا عجزتنيكم، تبعوا الماء حتى تلقاوه منين هواد. ملي توصلوا عند مولات الخروف شادة في يديها جوج عواد، مغازل تغزل بهم الصوف، وحدة طعمة ووحدة سدا. اختاروا وحدة بها غادي تنعت لكم حد تشوف. أنا بغيت غير نعرف علاش ملي سلمت عليك ما رديتي سلام، وملي سولتك ما جاوبتي بكلام. حيت كنتي في الرادي وأنا عاطي العهد باش نحافظ على هاد الأمانة حتى يكونوا ماليها كاملين وملايمين، عادي مكليان بوح في السر. ايوا ومعامل تعهدتي على هاد السر اللي كتمتي، وباش عرفتينا حنا مالي وبحتي لينا به. سمعوا لي ننصحكم، لا تسولوا الا على اللي يهمكم والحاجه اللي تنفعكم،
وما تكلموا غير اللي كلمكم ونصيكم وزنوا كلامكم وصلوا لسانتكم يوانو دوك ملوا على طريقكم. كملوا على طريقهم وقطعوا لغاهم، ما يسولوا اللي سابقهم، ما يتلفتوا وراهم، ومن لهفتهم وشوقهم ما جاعوا ما عطشوا ما حسوا بعياهم. غرفوا من الواد باش يبلوا ريقهم والمدى يزمح داهم، وتشنوا حتى على زادهم اللي فوق كفاهم، وحتى واحد منهم ما قال حياني ولا تقل حمل عياني، ما وقفوا حتى باش يرتاحوا. شركوا لي لهم بنهارهم حتى وصلوا لعند مولات الخروف، امرأة متوسطة في العمر جالسة كتغزل في الصوف. سلام الله عليك لالا. عليك السلام. اسمحي لي نسقسيك، انا وخوتي جيناك مقصدين، اللي نعتك لينا وصلنا ما نقوي ولا هضره ولا كلام، بالمغزله اللي في يدك غادا ترشدينا للمنابع ديال الماء اللي على قبلها جيناك لهنا. صدا ولا طعمه ولا تنعيتها بالقمقوم؟ حتى التقى ما قال لينا عليها مطرح تلتا باينه، كيقولوا من زمان تنعيتها بالقمقوم مسيره نهار ويوم. ايه التالتة عرفناها، ولكن الاولى والثانية ما عندنا عليهم علم. انا كيبان ليا اختاروا صدا ولا طعمه، حنا وزهرنا. الا كنتو غير الشوار غادي ديروا فيه نهار، وكي غادي ديروا في القرار؟ الكبة ديال صدا قليلة وهي اللي غادي تنفعنا وقيلة. الكبة ديال صدا حقة صغيرة وطريقها هي اللي قصيرة. وليني صدا سهل باش يتخبل، حكمة تما ما يفهمها غير مول العقل. نعتت ليهم مولات الصوف على ري العين، النعت على حد شوف، وساروا ليهم قصدين. وخمسة كن عياو زعموا كملوا طريقهم ومشاو، من اللي حسوا براسهم قربوا صبروا وفي نفوسهم غلبوا. ما بقى قد ما فات حسبوا طريقهم خطوات، وقبل ما تغرب الشمس وقفوا على جنب الواد. وكيف قلنا في بداية حديثنا، الصياد كان محفظ لولاده كلمات خفية فيهم سر ومعنى، يقولوهم صباح وعشية. يلي تبيتها فشان وتصبحها فشان، ما خفاتك خفية، ما تحتاج منا برهان. المقسمة في الأرزاق جاية واخا ما تكون في حسبان. ما عندكم مناش خف، عليكم الأمان. على هذه الكلمات تفقنا مع الصياد، وبلا شك انتم هما الولاد اللي عندنا معهم معاد من زمان. واش انت هو العلامة الثالثة؟ معلوم العلامة عندي سلام، انا مرسول من سلطة الجان اللي كان واحد بكم باش يتسناكم، غادي نديكم عنده، ولا اني نوصيكم وصية ولا يقصد نقصده بقدي غرض، ما تسولوا ما تكثروا هضره ولا كلام. وقفوا قدامو تالفين يترعدوا، ما عرفوا ما يقدموا ولا يوخروا. تبسم في وجههم وهدنهم وطلب من الكبير فيهم يتقدم، وهو الاول يتكلم. في قلة شي كبرنا وما نوسخ الدنيا تحرمنا، حلينا عينينا في الشبكة والواد، وتعبنا وشقينا مع بعيات صياد، وعمرنا معصينا ولا طمعنا في غير ما كسبت يدينا، حتى اليوم اللي جادوا علينا فيه الجواد. وكيف قالوا الاولين للتانيين، الدنيا الى هربات منك ونفراتك ما تحتاج تجرب خيوط الحرير ولا يقودها القواد. اللي فهمت من كلامك، المال هو مرامك ولد الصياد، غادي تنال ما تسال. عطاك العاطي على قد باش قنعتي وطلبتي، غير نوصيك وخوفي عليك لا يعميك الطمع ويفتنك وسخ الدنيا
واش تما قال اخوتك وانت الكبير في الولاد؟ قال الكبير في الخوت كلامه وسال القلم في اللوح وتزمامه. خمم سلطان الجان تخمامه، عاد تكلم مع المدمر في خاطره على وسخ الدنيا اللي مازال ماتل قدامه. جاوبه قال ليه نوضه ولد الصياد على سلامتك، وغير اختار البلاد اللي تلقى فيها راحتك. انا ما نعطيك ما نقل عليك، ما نفقرك ما نغنيك، عطاك العاطي ما تحرد ما تواطي. ايوا على سلامته، ها هو الكبير دار سلامته وخوته كل هاي تسنى نوبته. واش كنت تاني؟ بطبيعة الحال الوسطاني. ايوا هاد مولك صاف كينا منمته ومو الميزان كيفاش حكيته؟ هذا قصته قصة حتى هو سعدو سعد الفار المقلق اللي غلبت عليه فهمته وتعلق فيني تفلق. مانا الكبير فولاد الصياد ولا الصغير، راني الوسطاني معروف عليا من صغري، لسان الماضي والدرع القاضي بالحق معقول وحقاني، ما ندي حتى لواحد حقه ولا نطمع ليه في رزقه. اللقمه اللي لقمتها يدي مشبعاني، والقسمه اللي مكتبه ليا مقنعاني. كانوا خوتي ملي تخاصموا انا نفرقهم ونفصل بيناتهم وناخذ منهم حقي تاني. داكشي علاش تمنيت نكون قاضي القضاء اللي على يديا غرضت الناس تقضى، نحكم حكامي ونشير بكمامي. الجاه على ما يبان لي هو مطلبتي وتمنيتي، بغيت تفصل بين العباد، وانت ما عرفتي ما دريتي ما تعلمتي ما قريتي، ولا اني جربت الدنيا وما داز علي انا وخوتي خلاني نقرا ونتعلم، واخا ما عمرني ما محيت لوحه ولا غمست في الدوايا القلم. هاد المره تخمم سلطان الجان طوال وندم على الكلمه اللي عطى للصياد ومراته. الولد باغي يولي قاضي القضاء وخاصو يكون قاري وفاهم وداري وعالم. هذا علاش حطاه قبيله مفرده ما فيها لا مظلوم ولا ظالم، لا معنون ولا ناقم، باش ما يصيب كيفاش يظلم ويتعدى، يدوز ايامه ويحكم حكامه ويدي الفايده بعدها، حيت غادي يتعلم من اهل النيه والصفا اللي غادي يتحكموا قدامه. اما الصغير في الخوت اللي مازال نوبته ما وصلاته، ما دوى ما تكلم، غير جالس وحاني راسه. قبل ما يتكلم هز عينه وشاف خوته وكلهم كيقولوا عمضره، ويعلم الله هذاش مدمر في خاطره. انا سيدي ماشي بحال خوتي، ما باغي لا مال لا جاه، الرزاق هو الله، بغيت غير شي دويره على قد الحال نعيش فيها هاني، ما نقاسي ما نعاني، وتمنيت مرا حره من شجره طيبه اللي تخليني نخمم تخمامي وندوز معاه اسعد اوقاتي ويامي. باغي مال حسابات وتبات مهوساني ولا جاه انبسط ومسوشاني. ما صبتي ما تطلب وتمنى، كان عليك غير تشاورنا. هذيك الساعه عطيني الامنيه ديالك نطلبوا باش حاجه اخرى، وكاع ما تخمم من ناحيه المراه. انا نزوجك بربعه وانا نكتبهم لك شرعيات وانا نمونك طول حياتك انت وياهم. انا داكشي باش مدمر في خاطري ومعمر قلبي وراسي، ديما كنت كنطلب الله على مراه صالحه وتريكه صالحه، المال والجاه ما عندي ما ندير بهم. انا على ما كيبان ليا واحد من ولاد الصياد اللي غادي تكون منه الكاينه. شكون هو في نظركم؟ ويلا قولوا ليا، قولوا ليا وبينوا ليا حتى انتم على شطارتكم وحد فهمتكم. الشاطر اللي ما بغى يتمحن ولا يتعدم، اطلب المال به يشري العز والجاه والمرا اللي بغى وكل ما تشهد خاطره. وعلاش ما تقوليش هذاك اللي اختار العز والجاه قاضي القضاء يحكم باش بغى، واكل مع هذاك وهذا ولا من يرد للغاق. واش قال سيدي تحت الليل؟ يمكن يكون هذاك اللي كيقلب على الحسب والنسب، عينو في شي تريكه صالحه، وربما تكون هي سبب في شي خبيزه مستوره ما شافوها عينين ما عجنوها يدين ما حسب لي حساب. ودازت ليام سنين وعوام ودار الزمان، مول المال صال وجال ومول الجاه
درك العز والشان. أمو الأولاد خلى اللي رحم عليه وعلى الصياد. وليني المقسم لينا لازم والمكتب علينا بحسبان. وقد ما عشنا وقاد زينا وفجوات لا بدلينا من الحزة والمحان. نهار لينا ونهار علينا، ووقت الشدة يتعرف الصبر فينا وقليل الصبر يظهر. وبالمحنة ربي كيمتحنا، وتما العاقل منا وقليل العقل يبان. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. قال لالا مرات سيدي حنا ولاد باب الله خارجين نسعى والله، وانت يغلاك الله عطينا من نشعتك الله، وتصدقي علينا باش مسخك الله. ندعو معك دعوة بها تخمر خبيستك ويفيت الخير عليكم. دعيو غير مع روسكم وديروا الخير غير في نفوسكم، خلها مولاها وكان خوخي داوي كون داوى راسو. هذه بنت الدار الكبيرة دارتها صغيرة، كبرنا بها وصغرات بينا، قالك ما عندها ما تدير بدعوي الخير. ايوا مول المال الدنيا عطاتو ومراتو سكعاتو بالحق، مازال طور ليام. هزوا كفوفكم للسما، شي دعوة مكفكفة مغلغلة لما لين هاد الدار. ميمونهم يتقعد وشانهم يعلى وكلمتهم تحلى. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. قال لالا مرات سيدي انت يعطاك العاطي، وحنا قصدناك فيك رجانا، جودي علينا باش ما سخيتي من داكشي اللي رفع عليك به مولانا. ما عندي ما نعطي، انا هنا غير حاضيه الأمانة وموشي ما كنس، ولا عطيتكم بالاخبارو يطردني واخا انا مولا الدارو. ولا مالو بخيل حسن هاد الحد، احترم راسك هذاك البوهالي وسير بدل الخطوه تحسن ليك، راه دار القاضي هادي. اللي دعى بالقوه يموت بالضعف، والدنيا ما يدوم فيها حال. سبحان مبدل الأحوال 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 سبحان مبدل الأحوال. أزيدوا سيدنا سيدنا بسم الله سيدوا مرحبا بكم. مرحبا مرحبا بضيف الله، مرحبا بضيف الله. فرحتوا الصغار وفرجتوا كرب الكبار، مرحبا بكم وتستاهلوا منا كل خير. ولين يا سيدنا قبلوا على موزد وقسموا معنا داك السر اللي قسم الله. الله الله يا الله، وسمعت القلب المسلم باش تكلم، وسمعت الدعوة ونعتو في هذا القانون. الله يفيد خميرته. اللهم آمين الله يفيد خميرته. اللهم آمين الله يفيد خميرته. اللهم آمين. اسمحوا لي يا سيدي، تلقي راسك راه الناس كتسنى. هادشي اللي عندنا محال واش يقدهم. قلبي شوفي باش نزيو العار منين، وحنا حتى الجيران عندنا ما مقودين، ما هما ديال الحزه ما تلقاهم فرح ولا فهزه. سيري شوفي بيت الخزين حدي باللي كاين. شنو كان من غير الملح والطحين، واحد الطيمه ديال السمن حايل. بلاتي مازال عندي واحد قديدات مخبياهم. باراك غير الا عندك العقل بداك الشيء اللي كاين غادا تكرمي ديال الله، وغتلقي راسك راه الناس كتسنى. و
والدار الكبيرة الله يخلف خليفة الخير. وكيف قالوا زمان، قارن وي الخير تلقى الخير. اسمحوا لنا سيادنا وقبلوا على ما وجد، وحتى انتم ببركتكم من اللي قلت لكم دخلوا كنت حشمان، ولو كان صبت الارض تشق ندخل فيها، ولاني ما عرفت هذا الخير كيفاش وجد. وحتى مالين الدار صابوا دايرين بحق دوائر الزمان وما حشموناش ولله الحمد. سمع ولد الناس، سبحان اللي بيته فشان ويصبح فشان، مخفته خفية ما يحتاج منا برهان. المقسمة في الأرزاق جاية واخا ما تكون في حسبان. اسمحوا لي يا سيدي، واش نتوما هما؟ ايه حنا هما حنا. ياك ما سبقتو خوتي هما الاولين. هذاك الشيء اللي كاين وداك الشيء اللي في بالك هو اللي طرا، ودابا فات الفوت وكان اللي كان. كنت عارفه، كنت عارفهم غيوصلهم طمعهم للخسران وتدلى بهم ليان. خوت كنالو ما طلبوا وغرهم الشيطان، حسبوا رسهم ركبوا على الدنيا وغلبوا على دوائر الزمان، نساو باللي ساهل النازل يطلع والطالع ينزل والدنيا بحال الميزان. لا تحافيهم، لا تحافيهم سيادي على قلة عقلهم. مهما كان رخوتي هادوك وما نبغي ليهمش الخسران. طلب وتمنى، انت اللي تستاهل منا كل خير. انا اللي نطلب منكم هاد الساعه هو الشفاعه لخوتي، راهم من قلت عقلهم الطمع حماهم. فات الفوت واللي عطى الله عطاه في قدره وقضاه، واحنا ما بقات بيدينا حيله اللي علينا احنا درناه. سبحان مبدل الاحوال. الصحاب في الحزه يغيبوا، كلامه بهتان اللي قال. الحبيب في الشده ما ينكر حبيبه، مول المال الدنيا عطاته والقصاصة قاع سلطاته، ومول الجاه السلطة غراته. دعا بالقوة ساعة بالضعف دوير الزمان تلاته، وعلى هاد القبال أطلع الصغير فيهم هو اللي كيفهم. المرة اللي طلبوا تمنى هي اللي نفعاته. نصحاته يمشي لخوته يجمع شملهم ويدبب حملهم. ومشات خبرتنا من واد الواد، وحنا بقينا جالسين مع ولاد الجواد.